في السماء عجاجة ونحن تحت العجاج. قال شنو؟ في طريق النمو. نحن وقيلة ما شديناش الطريق، شدينا ال piste. ما كانت هنا بلاصتي، مش لهنا بلاصتي، فوق العجاج من فوق. أنا في البحر. عسلامة. عسلامة. نلوج على دار مدام حياة الباهي، مش هذه؟ دام حياة الباهي، لا. ميرسي. عايشك. تحب ندق لك الباب؟ لا لا، تندق وحدي الباب، تشوف فيا مركبة جبيرة ملا. مالي مركبة جبيرة؟ لا، انا اش قلت لك؟ قلت لك ندق لك الباب، حبيت ندق لك الباب ندق لك الباب، ما حبيتش على كيفك. وش بيك طفل؟ ولا ما انا عارف، قلت لها ندق لك الباب سيبت عليك كلبة مجرية. اش قلت لك انا؟ من لا منظر. يا انت بتعجبك منظرك؟ قش عليك كعبة ريلي غاصة في الفرينة ولا حيط منيح بالجيرة. ودي انتم اسكت، شبيك؟ حسب بنت عمي، ما تاخذنيش عليه، راه مخو عليك انت. كي هو مخو على قده هزو يداوي. لا نمشي نداوي، ما مرضوني كان الروت كيفك يا سلعة الشلوة، ولا في السوق تسوي الفيل. تعرف كاس نتاع حمام خير منك انت. c'est pas vrai، je rêve. انا كاسة نتاع حمامة، un gant de toilette، كان خليت روحك خير يا قعر. ما فهم قعر يعجبكش يا مدرية معوجة يا بني ما غير كفراش compris. اسكت وما تدخلش الداخل. سيبني يا بابوش سيبني يا ولدي، تحكي معايا بلغة الاستعمار حسب روحك جاورية. اسمع نقول لك يا بنت عمي، نوريك الزنباع وين تباع، لايقك بالملعقة. خش الداخل، خش الداخل. فيك. استفكر. حول ولا يا ودي كده مع المراة مدام حياتك. اسمع عمي باشا، بجاه ربي نسمع فيكم تحكوا على الزنباع، بجاه ربي كان طاح جبليك عيب شهياته، في بالك حاجة؟ نه نه نه، وانا عرفت اللي زنباع سيب البرتقال. بجاه ربي، بجاه ربي يذوب يعني فمك، هات فيها مع اخوك الساعة، هات فيها يا عمي خرب بعد. بسم الله العفو، كل زربايه اللي يلبس يعلم فيه. هذه ما عملت لها شيء، قلت لها ندق لك الباب سيبت علي. وانت واش مكلفك تدق ليه الباب؟ خرحان يا هي. الواش يا سي بابوشة، قول له بابوشة حاف. باهي، هذا نخرج نشوف الراجل ونرجع فاهم قدرك. اسمع نقول لك الفاهم، مش ملاحظ اللي ببشا من اللي دنا المشروع جديد هذا وبدل القلم ولا كل شايف روحه وحقرنا نحن خلاص؟ ابدا حقرنا بزاف. هذاك هو وخر وخر ظهر السيكو سيكو فاع، الليلة بعد العشاء نفصلوها معاها على قنطرة صحيح. ولاش مش تو؟ الآن الآن وليس غدا. على الجيل تو الآن الآن، والذي قلت عليها ما نعرفش كيفاش نحودها، يمكن ياسر بيتنا بلاش عشاء، لم كنتي بعد العشاء صيي ضرب اخوه طاح في الشرب. والله ينبلع، هو حاقرنا والمرة الجاية واللي يضرب فينا بالسرطان. هاي اودي يسقط على روحك وسيبها علي، تو نركز لها كاس تي مر كيما نعرفنا وشا شا شا شا. اسمع نقول لك الفاهم، كلمة لا أعطي للظل كارو والمفاهمة بعد العشاء. سي فاهم، ما يزيش باين راسك عندي، زيد تاكل وتشرب وترقد وتكون. عين الحسود فيها عود. ماشي خميسة؟ لا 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 لا، قاعدة نظن على الله تعود على الله، تعرفها؟ لا لا لا، ما نعرفهاش وما نحبش نعرفها ولا تربح اللي عرفني بيكم، أنا نبع عليك طفل، راك تعودها من وكا، بالذي لا إله إلا هو في بالذي لا إله إلا هو، اللي ما نعلقك من كرعك في سقفك سقيط. سامحنا سي بابوش. بجاه ربي لا تغشش روحك يا بيبيشة، والله إلا عندك الحق، تو بركة كنت عاملة فيه حالة البوهال يا ذا، نبدي فديت منه من فعايله، يا بطال، يا خاسر، يا هايف، يا برطلاق، يا بو غفالة، يا رخيص اندادك، انت الهم وهو السكين، وكيما يقولوا فيها البل تمشي على كباراتها وانت البل، مش البل كباراتها. هاي لا قد قد خميسة، تراضني تراضني، اقعدوا كوروا بي انتوا بالزوز. حاشاك نسيب الازرق. واسمع النبي عليك، اختارت انا من ال politique بتاع بيبيشه وسيبي الازرق. واللنقر ما تسالش. يعطيك نقره، يعطيك نقره انت واختك. ونفس الشيء تاع بيبيشه. مش غير انت جيتي في اللواش، جابك العبيد يدي شيبوش، انا ما مشيت زوز متر تكلات العجل. تكلات العجلة بجاه ربي، تضامن اسي فاهم. مش كان مشيت خدمت على روحك خير، برتلاك كيفك يشد في معصره وبطال. هكاك الاقسم بيد ربي راه. بجاه ربي، واقسمت يجيبش على كرعيه وخوك قاعد. هاوي يا ولدي معلق الا 9. 9 علاش مش 10؟ يا ولدي بالذي لا لا لا، هو الغلط، هو الغلط، حاسبك عبد ونحدث فيك. ذي الكلب حطوه 40 عام في قاسمة وخرج جعوش. سامحني يا بيبيشة، 20 عام كهو، عجل الكلب ما يعيش 40 عام راهو، يما قالت لي نهيته 10 سنين ويموت، هذا كلمة ضربتوش كهرباء. ويموت؟ الله أكبر. يا بيبيشة. السكر وفالينا. وفاليك بالسكر، لا مازال عندي خميسة وأخيرا طلع لي 4 جرادوات. إما لا سلفنا خدنا كيستي على الجيل قاعدين نشربوا فيه مرة حدج.